والله لن أصلي في حياتي وراء كهنوت حتى ألقى الله هكذا. أصلي وراء جاهل لا يمكن أن يؤطرني جاهل، والله لن يكون، ولن أرضى لنفسي أن يؤطرني جاهل فقط لأن عنده قفة شعر في وجهه ويتفضل علي. يمشي يدرس العلوم ويعمل ماستر ودكتوراه في العلوم ويدرس العلوم وليس علم، يدرس الكيمياء والفيزياء والبيولوجيا والرياضيات، ويدرس الحاسوب ويدرس المسائل وعلوم الاقتصاد ويدرس الجغرافيا ويدرس المسائل. أما أن يؤطرني طالب الجامع لأنه حفظ القرآن يجي يأطرني، والله لن يكون، ولن أسمح له أن يؤطرني ولا حتى أن يعقدني. أنتم معقدينكم. فهذه الأمور هذه يجب أن نكون واضحين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا الإخوان والأخوات. هاد الأيامات راه فين ما كندخلوا دابا، ملي كان فين ما كندخلوا لمواقع التواصل الاجتماعي كان يخرج لنا شي واحد شي عجب، هذوك اللي مسماهم الرويبضة. العلماء تيقولوا من أفتى في غير صنعته جاء بالعجب. إخوان، فين ما لقى هذا مهندس، هذا بيطري، هذا ما نعرف شنو، فيزيائي، هذا كيميائي. سيدي أنا ما عجبنيش أبو هريرة وما عجبنيش الحديث وكاين غير القرآن. راه تيقولوا العلماء من أفتى في غير صنعته جاء بالعجب. فرعتوا لنا مخنا صاحبي. واش أنت مهندس؟ أنت صاحبي في الهندسة ديالك عندك الهندسة المدنية وعندك الهندسة المعمارية، البلاد مازال ما تبنات. خدموا صاحبي حرافيكم. واش أنت قريتي درتي مهندس في الهندسة المدنية ولا في الهندسة المعمارية ولا في سميتو في l'agronomie ولا انتو صاحبي في خدمتكم. اللي دار شي تخصص عباد الله يخدم فيه، اللي عنده شي تخصص يشتغل فيه، راه مازال البلاد محتاجه للتخصصات. انت كاتب لي مهندس وباحث في الدين، شنو بغيتو، فين بغيتو توصلوا؟ اش تقلب؟ اكيد انك فاشل. لو ما كنتيش فاشل في التخصص ديالك ما تقلبش على تخصص اخر، لان الفشل كون كنتي عندك ما يدار ومعمر بلاصتك كمهندس فلاحي او مهندس زراعي او مهندس معماري ولا مهندس في الطاقة اللي ما نعرفها شنو، اللي قالوا اخرين في الاكسجين الاخضر، كون عندك ما يدار. راه ما عندكم ما يدار. الفراغ. انا مثلا انا ممكن نتكلم لانني انا انتمي الى شيء سميتو العلوم الانسانية، وقريت طرق البحث في العلوم الانسانية والمسائل ديال الدين ومقارنة الاديان عنده قريب العلوم، تدخل في اطار العلوم الانسانية. انت صاحبي دير في شغلك، انت طبيب او بيطري، شوفنا صاحبي راه ما بقينا باش نعيدوا هذا العام، لقاو لنا شي حل صاحبي. القطيع راه منقرض والحولي كيدير 70,000 80,000. شوف لنا حل في الحواله صاحبي، راه الناس ما عندها باش تعيد. خليك من ابو هريرة ومن الحديث، خليه لماليها صاحبي. احنا كنمشيو كنصليو ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يقبل منا الصلاة. كيجي رمضان كنصوموه، الا قدرنا الله على شي حاجة راه كنصدقوا، ما عندناش باش نزكي، واللي عنده باش يزكي راه كيزكي، والحج من استطاع اليه سبيلا راه الناس كتمشي. انتم مالكم فرع عندنا دماغنا صاحبي. فين ما يجي واحد انا مهندس انا ننهي مع ابو هريرة، انت طلعتوا لنا في الراس صاحبي. وديوها في حرفتكم، ورا البلاد خصها تبنى، ورا خصنا مهندسين يخدموا، وخصنا الاطباء البيطريين عباد الله. راه عندنا مشكل الحواله. شوفوا لنا الحل، شوفوا لنا الحل باش نعيدوا. هذه خدمتكم، لهذا درستم. السي الفايد ومن على شاكلتك، ودوها في خدمتكم، دوها في تخصصكم، رفعوا مستوى القطيعة صاحبي، كثروا عندنا الحواله باش نلقاو باش نعيدوا. راه الناس ما لقاش باش تعيد. وانت مهندس معماري، شوف حلينا مشاكل ديال المعمار. راه الناس كتكون في السكن الاقتصادي راه يتلاشى، المرطوب كيطيح غير بوحدو. ديروا خدمتكم. متخصص في الرياضيات، راه مستوى الرياضيات عند المغاربة، كنا في واحد الوقت كنا المغاربة كيشاركوا في الاولمبيات ديال الرياضيات دائما حنا الاولين. عندنا مشاكل، عندنا مشكل حتى في مادة الفيزياء. وفي مادة الرياضيات. قري ولاد الناس، خليك من ابو هريرة ونكتفي بالقران بدون الوحي. انت مالك اصاحبي هزامين خفافت وديوه في حرافيكم. البلاد راه مازال خصها تبنى صاحبي، راه البلاد مازال خصها تبنى، البلاد مقبله على الجفاف. مهندسين فلاحيين شوفوا لنا الحل ديال الري وديال المياه، هدر المياه. شوفوا لنا مشكل ديال هدر المياه، لقاو لنا شي حل. راه هادشي اش قراتكم الدولة، خصات عليكم الفلوس، ماشي تبقى تقلبوا لنا على ابو هريرة ولا تقلبوا لنا على واش الوحي ولا القران ولا السنة ولا. راه الناس تصلي وتؤمن بفطرتها، الناس راه ما مسوقاش يا عباد الله، راه كيتوضا داكشي وكيصلي وعارف بان الله سبحانه وتعالى راه غيدخلوا للجنة برحمته وليس بعمله. راه الرحمة ديال الله سبحانه وتعالى هي اللي غتدخل للجنة، راه ماشي صلاتك هي اللي غادي تدخلك للجنة. ركزوا على تعاملات الناس. واش انت مهندس فلاحي ولا مهندس زراعي ولا مهندس معماري ولا مهندس ما نعرف في الطاقة المتجددة؟ اديو لنا شوفوا لنا الطاقة المتجددة عباد الله، لقاو لنا شي حل. راه البلاد عندها مشاكل، ما كاينه مشاكل ديال ندره المياه، كاينه مشاكل ديال المشاكل الطاقية. ما تجيش السي سماك الله بنادم ديال الفايد. انا ما نصليش مور شي الكهنوت الا راه كان عالم متخصص في الدار في الفيزياء. اش غادي واحد غيصلي بك متخصص في الرياضيات؟ راه اي واحد كيصلي، شي واحد حافظ ما تيسر من القران غيصلي بينا ان شاء الله، يكون حافظها قصر الصور. الامام راه واحد انسان عاقل وراشد وحافظ القران غادي يصلي بنا بالفاتحة، سواء كان جهرا او سرا، يصلي بنا بالفاتحة وبالمعوذتين وحنا صلينا والله يقبل. انت مالك صدع راسك، ما خصو يكون اللي غيصلي بنا متخصص في الرياضيات. انت شاد الخرطي ديالكم اصاحبي، طلعتوا لنا السكر. انت مالك مصدع راسك مع الفقيه السي الفايد، مالك مصدع راسك مع الفقيه. حلينا مشكل اصاحبي ديال الزراعة ما ناكلو اصاحبي، حلونا مشكل ديال الاكل، الناس خصها تاكل. لقاو لنا مشكل ديال الناس كتزرع في البلاد، في دول كتزرع جوج المرات في العام. شوفوا لنا مشكل ديال القمح، شوفوا لنا مشكل ديال الماء، شوفوا لنا المشكل ديال البني، شوفوا لنا المشكل ديال التعليم. انت مستني مخك ابو هريرة ولا الوحي ولا لا نكتفيوها بالقران، حيت ما عندكم ما يدار، لانكم فشله، قريتوا وما نفعتوا البلاد بوالو. مريح انا ما نصليش مور شي واحد الا خصو يكون قاري العلوم الحقه، العلوم الكونية. انت اش غادي العلماء؟ كاينين علماء ديال العلوم الكونية في الهند كي يسدوا البقرة يشرب بولها، كيمشي يسجد لصنم سميتو بوذا، هو عالم في البرمجيات كيدير ديال العجب، ويشوف بقرة يبقى يدير لها بحال هكا. تبقى تخرط علينا صاحبي، طلع المستوى، تخدم لا عندكش ما تنتج، راك تخرجتي من المعهد ديال الزراعة والبيطره. شوف لنا راه كاين شي كثروا عندنا الحواله نلقاو من ارخاص اللحم، وشوفوا لنا الهندسة الزراعية نبداو حتى حنا نزرعوا بحال عباد الله، نزرعوا ما ناكل. وشوفوا لنا ندره المياه لقاو لنا لها شي حل، شوفوا لنا الطاقات المتجددة تابع عليها ابو هريرة. لا كان واش انا قريتي غير بوحدك في الدوار السي الفايد، انت بوحدك اللي قريتي، ماك معقد اصاحبي، مالك complexé، مالك معقد، بزعت على قريتي، غير انت بوحدك اللي قريتي في الدوار. فراتي لنا مخنا فين ما نلقاك. انا ما نصليش مور شي واحد خصو يكون قاري الرياضيات قاري الفيزياء. علاش اخويا كاع يقرا هاد الفيزياء والرياضيات ويحفظ غير المعوذتين ويصلي بينا والله يقبل. اي واحد نجرب يقول سير تصلي، محتاجاش إمام يصلي بالناس، لا يحتاج إلى الرياضيات والفيزياء وعلم الفلك وعلم الجينات، لا محتاج. سير السي الفايد، نافس في ميدانك، أبدع صاحبي، دير لنا بحوث في الرفع من المستوى ديال الإنتاج الفلاحي والزراعي في البلاد. وأنت اللي مهندس ما ديال القناطر، حلوا لنا مشاكل ديال البلاد، ديال الطرق وديال المهندسين الحقيقيين. ما مسالينش والله، ما مسالين، خدامين على راسهم. انتوما les bras cassés، vous êtes des débris، انتوما غير الحطام. فين ما ندخل انا مهندس وانا متخصص. ولا ما كاينش الحديث، كاين غير القران. سير دير شغلك، انت عندك شي علم، سير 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 نفع الناس به. فرعتوا لنا المخ ديال مخنا الرويبيضه، خاصة الهضرة كاع. سير اصاحبي تخدم، البلاد راه محتاجه للمهندسين يخدموا. سمحوا لنا الاخوان، راه الشيء كيعصب. السلام عليكم.